بسم الله الرحمن الرحيم. احنا اليوم في ساحة الإرادة استجابة لتنادي الشعوب الإسلامية لجمعة الغضب لنصرة إخواننا في غزة. ولا هي غريبة على الشعب الكويتي والحكومة الكويتية. اليوم تداعى كل من يقيم في الكويت وتداعى الكويتيين كذلك، انطلاقا من حديث الرسول صلى الله عليه وسلم: من رأى منكم منكرا فليغير بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. بفضل الله حنا في الشعب الكويتي ما حنا يعني إيماننا ما هو ضعيف، قدرنا نعبر الكلمة. حكومتنا اليوم أصدرت تصريحات قوية جدا داعمة للقضية الفلسطينية. هناك انسجام بين الموقف الحكومي والموقف الشعبي، وهذا الموقف التاريخي المستمر في دعمنا لإخواننا في غزة يعني من فترات طويلة، والمجتمع الكويتي دائما دعم لغزة. احنا نتمنى اليوم ان جميع حكام المسلمين وحكام العرب أن لا يكتفوا بإصدار البيانات. نحن رأينا في الجانب المقابل الدول التي تدعم الكيان المعتدي، الكيان الصهيوني. رأينا الأمريكان أجروا تحركات وأرسلوا الجيوش، رأينا حتى التجارة في بعض المطاعم المتضامنة مع الكيان الصهيوني. حنا نتمنى اليوم من الحكام العرب والمسلمين أن نرى تحركات واضحة وداعمة للقضية الفلسطينية. الشعوب اليوم ما قصرت، الشعوب اليوم قاعد تنزل، وأنا أقول حق الإخوان اللي نزلوا جزاكم الله خير، والإخوان اللي ما نزلوا بإذن الله ينزلون. لا تستصغر أي جهد لدعم القضية الفلسطينية. اليوم اللي قاعد يتعرضون إخواننا في غزة أمر يندى له الجبين، قتل الأطفال. يعني بأي قانون أن هناك تدمر المستشفيات فيها نساء وفيها أطفال ولا يتكلمون في الأمم المتحدة على هذا الموضوع، أو من تحدث منهم تحدث على استحياء. لذلك حنا نطالب مواقف جادة من الحكومات، ولا تكتفي بالتنديد والشجب والاستنكار. رأينا حكومات أمريكا وحكومات الغرب قدمت الدعم الواضح للكيان الصهيوني. حنا كشعوب قاعد نقدم اللي علينا: الدعاء وحضور مثل هذه التجمعات ونصرة إخواننا في غزة. لكن المطلوب والدور الحقيقي على الحكومات العربية والإسلامية لنصرة هذه القضية. شكرا.